ده فشار ولا رز يا حاج؟ فشار. بسم الله ما شاء الله يعني. القص بكام يا حاج؟ القص بكام يوم؟ القص ب 400؟ القص ب 400 يا جدعان. بسم الله ما شاء الله يعني. بسم الله ما شاء الله. كام واحدة برضه تاني اهو في شرط. بسم الله ما شاء الله. دي اصول شغالة ولا شبابات دي حاجة؟ طيب. كام القص فيهم يا حاج؟ قص 200 يا جدعان. بسم الله ما شاء الله يعني. كم الحته كم الحته اللي فيها؟ 150 بسم الله ما شاء الله. الجزء الابيض ده بكام؟ بسم الله ما شاء الله يعني. بسم الله ما شاء الله. هو ده فيشة ولا رز ده؟ ده رز ده. بسم الله ما شاء الله. القص شغالة؟ بكام القص ده عم؟ 3؟ القص ده ب 300 يا جدعان. بسم الله ما شاء الله يعني. بسم الله ما شاء الله. شغال قص ياتينا اهو. بسم الله ما شاء الله عليه يعني. قص شغالة؟ شغالة يا جدعان. بسم الله ما شاء الله. بكام القص ده؟ ب 400 يا جدعان. بسم الله ما شاء الله يعني. ده قص على بعضه؟ فيشر ده قص على بعض. بسم الله ما شاء الله. فيشة ده قص يعني. بكام يا جدعان؟ 250. بسم الله ما شاء الله. والصايد جوز بكام؟ بسم الله ما شاء الله يا جدعان. شوية فروخ اهم. بسم الله ما شاء الله عليهم. بكام القص يا باشا؟ ايه؟ بكام الواحد من هو يقص فيهم؟ جزء ب 200 جوز ب 200 والله. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. 24 4 فروخ اهم. بسم الله ما شاء الله عليهم. بكام القص فيهم؟ دول عيال رز وعيال اوبلاين. الرز وعلى اوبراين. بكام القص فيهم؟ انا ببيعهم كلهم مع بعضيهم. كلهم مع بعضهم. لا والله. ربنا يبارك فيهم. علينا الخلاصة كلها زي ما متعودين. زي ما انتم شايفين الخلاصة كلها في السوق كله. بسم الله ما شاء الله. ربنا يبارك فيهم يعني. لازم كل الجمعة ناخده فرجة كده عنده. بسم الله ما شاء الله يعني. بسم الله ما شاء الله. بسم الله. بسم الله ما شاء الله. لا ده بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله على حاجتك يعني. ربنا يبارك. بسم الله ما شاء الله. ده بيبقى اسمه ياتيني ده صاحبي ولا رز ياتيني صح؟ بسم الله ما شاء الله. ده قص شغالة؟ ربنا يبارك فيهم. بكام الحتة يعني؟ 2 وربع. بسم الله ما شاء الله. حتة ب 2 وربع كده. ب 200 دول. ربنا يبارك فيهم يا صاحبي. بسم الله ما شاء الله. هو ده ياتيني ده صح؟ ده قص شغالة؟ شغالين بكام القص ده؟ عاملين 4 ونص. 4 ونص. بسم الله ما شاء الله. معاهم حصوانة كمان؟ لسه محصلين الصبح والله. بسم الله ما شاء الله. بس انا زهقت بقى خلاص من النوم. انا بربي حمام اصلا ومش عاوز اخش في عصافير عشان انا طبعا بتبقى الحمام اكتر. لا صح. لما تكون حاجة واحدة متخصص فيها أحسن صح. ربنا يبارك فيه ويوسع عليك. هو ده فيشة ولا رز ده؟ فيشة. فيشة؟ فيشر بسم الله ما شاء الله. ده قص شغال يا صاحبي. بكام كله على بعضه كده المجتمعات بتاعته؟ 450. بسم الله ما شاء الله. القص ده كله على بعضه كده بمجتمعاته 450.
فندق